حي مولاي مصطفى، أكبر حي شعبي بولاية عين تيموشنت، بمركز تصويت الأمير عبد القادر، حيث لاحظنا في الفترة المسائية تزايد النساء على مراكز التصويت بنسبة كبيرة مقارنة بالفترة الصباحية. تحية دزاير تاعنا، نبغوا الرايس يخرج مليح ويسقم البلاد ويسقم الوطن. انا مع الجزائر حتى الممات. زغرت.